بنت مراهقة وصلت جديد لقرية بتكتشف إن في مجموعة من الحوادث المرعبة اللي بتحصل فيها بسبب وجود فيها مجموعة من المهرجين الأشرار. انتم مع محمد شمس، وده فيلم من الآخر، وما تنسوش الاشتراك واللايك المتين. كوين بنت جميلة مع أبوها اللي واخدها المدينة تانية علشان ينقلوا فيها مدرستها وشغله هو كمان، وبيقول لها إنها هتكون مبسوطة جداً لأن جو المدينة اللي رايحين فيها كله غابات ومناظر طبيعية أكتر. لكن لما بيوصلوا للبيت بيلاقوا إن شكله قديم، ولما بيدخلوا جوه بيشموا ريحة وحشة جداً وبتطلع من المدخنة. فبتروح كوين علشان تشوف إيه مصدر الريحة المقرفة دي، وبيطلع كلب ميت فيها وجثته اتحللت، وبيخرجوا بروك أبوها بعدها. وتاني يوم بتاخد كوين شنطتها علشان تروح مدرستها الجديدة، لكن وهي خارجة بتلاقي إن في شاب من أهل القرية واقف على بابها، وبيطلع اسمه راسل، وبيكون عايز يتعرف عليهم لأن عدد سكان قريتهم مش كتير. وبيظهر بروك وبيطلب من راسل إنه يوصل كوين المدرسة علشان تتعرف على أصدقاء جداد. وفي الطريق بيعرفها راسل إنها لازم تاخد بالها من اختيار أصحابها في المدرسة، بس هي بتكون شايفاه شاب منطوي وبتنفض له. وفي الفصل بيعملوا الطلبة مقلب في الأستاذ بتاعهم، وهو صورته على جسم المصارع راندي أورتن اللي بتظهر فجأة على شاشة العرض. وكين بتضحك على المقلب مع باقي زمايلها. وفي الاستراحة بيتعرفوا الطلبة عليها، وبتعرفها جانت على نفسها وأصدقائهم راني وتاكر ومات وكول. وبيقول لها كول إن أبوه يبقى العمدة بتاع قريتهم، وإنه هيعمل مهرجان بكرة اسمه مهرجان الذرة، وإنها لازم تحضر معاهم. وبيقولوا لها إن فريندو المهرج اللي مشهور في بلدهم هيكون موجود بكرة في المهرجان، وبيعرفوها كمان اسم قناتهم على اليوتيوب اللي بتعمل مقالب للمهرج فريندو اللي بيحاول يقتل الناس. ولما تخلص مدرستها بتروح علشان تتغدى مع بروك في المطعم، وبيقول لها إنه مستاء منها لأن أول يوم ليها بنته الوحيدة خدت إنذار من الأستاذ بتاعها، وبيأمرها تبقى بنت متفوقة ومش مشاغبة. وبيدخل بعدها الشرطي دون، وبيروح يتكلم مع بروك بخصوص وظيفته لأن قريتهم محتاجاه لأنه طبيب. لكن لما بيشوف الشرطي شلة كول بيقول لكوين إن الشلة دي دايماً بيجي من وراها مشاكل كتير، وإن أفضل ليها تبعد عنهم. وبتخرج بعدها كوين لأنها مش بتستريح لطريقة دون في الكلام، وبتروح لشلتها الجديدة اللي عايزين يجيبوا مشروبات كحولية من المحل بس هم تحت السن. وبيحطوا خطة وهي إن تاكر يتخانق مع مات، ووقتها كل واحد من الباقيين يسرق اللي يقدر عليه من الخمور اللي في المحل. وبنشوفهم بعدها قاعدين بالليل وبيشربوا، وبتسأل كوين عن مبنى محروق قريب منهم، فبيقول لها كول إن ده مصنع أبوه وإنه كان أكبر أحلامه، لكن السنة اللي فاتت تحت الإنشاء وهم بيصوروا مقلب فيه بتقوم حريقة فيه ما يعرفوش سببها. ومش بيكمل كول كلامه وبيدخل عليهم تاكر اللي بينزف وبيقع على الأرض ووراء المهرج بيطاردهم. بس قبل ما كوين تبعد بيقولوا له ليها إنه مقلب فيها وهم صوروه. وبتقعد كوين مع كول وبتقوله إن أمها ماتت في المدينة اللي اتنقلوا منها، وللسبب ده أبوها نقل حياتهم كلها لقريتهم علشان يبعد عنهم أي سبب ممكن يخليهم تعساء. وبيعرفها كول كمان إن أخته الوحيدة ماتت السنة اللي فاتت، بس مش بيقول لها السبب. وبيوصلها بعربيته على البيت، لكن بروك بيشوفها معاه وبيكون عارف إن كول من شلة المستهترين بتوع المدرسة، وبيأمره يبعد عن بنته. بس بعدها بتزعق معاه كوين وبتعرفه إنها مش عايزة تعيش هنا وحيدة، وإنها لازم تختار أصحابها، وكفاية إنها ما اختارتش وجودها في القرية الصغيرة دي. ولما بتطلع غرفتها بتشوف الفيديو اللي بيبان فيه مهرج تاني كان واقف وراه غير صديقها مات اللي كان عامل مهرج، وبتبعت الصورة لمات علشان يشوفها، لكنه بيكون فاكرها إنها بتعمل فيه مقلب. وبيظهر بعدها مهرج على باب بيته وبيكون فاكره تاكر، وبيطلع وهو بينادي عليه علشان يرشه بالمية. بس لما بيطلع للدور العلوي بيكون فيه لعبة مهرج بتعمل مزيكا مرعبة، وأول ما يشغلها بيظهر المهرج وبيقتله. وتاني يوم في المهرجان بتاع الذرة بيكون آرثر عمدة القرية أبو كول بيعرف أهل القرية إنه دايماً هيفضل شغال لمصلحتهم. وبتتجمع كوين مع صاحبتها، وبيظهر مهرج في المهرجان شايل كرة نار بتقع منه في عربية، بتحصل حريقة وبسببها بيتلغي المهرجان. ولما الشرطي دون بيشوف كول وأصحابه بيفتكرهم هم السبب وبياخدهم على الحبس، وبيكون معاهم راجل كبير في السن وبيعرفهم إنهم لازم ياخدوا بالهم من المهرجين اللي ممكن يخلصوا عليهم. وبيروح أبو كوين بعدها علشان يطلع بنته من الحبس، وبيقول لها إنها متعاقبة
علشان هو حذرها قبل كده من كول وأصحابه. وبنروح بعدها لتاكر اللي بيتمرن في بيته على الحديد، وبيلاقي لعبة المهرج وبيشغلها وهو بيضحك علشان فاكرها مقلب من أصدقائه. لكن بعدها بيظهر المهرج وبيخلص عليه بالسكينة وهو بيتمرن. وبالليل بتخرج كوين من غرفتها بهدوء علشان أبوها ما يحسش بيها، خصوصاً إنها متعاقبة. وبتركب مع كول العربية، وبيظهر راسل شايل غزال اصطاده من على الطريق بالبندقية بتاعته. وبتعرف وقتها كوين إن كول وراسل كانوا أصدقاء، بس حصل حاجة خلتهم مش أصحاب تاني وبيكرهوا بعض. وفي الحفلة بتسأل جانيت عن تاكر ومات اللي مش بيردوا على تليفوناتهم، وكول بيقول لها إنهم أكيد هيظهروا بمقلب جديد فيهم علشان القناة. ولما بتخرج كوين مع كول بتعرفوا إنها معجبة بيه، بس هو بيقول لها إنه عنده مشاكل بيحاول يحلها. ووقتها بتحس إنه بيتسلى بيها وبتسيبه وتمشي. وبتروح لها جانيت وروني اللي بيكونوا حاسين باللي حصل معاها، وإن أكيد كول اداها السكة ورفض علاقتها بيه، فبتتخانق معاهم كوين. بس في الوقت ده بتظهر بنت خارجة من الغابة وبتطلب النجدة من القاتل، وبيفتكروا إنه مقلب جديد، وبيترمي عليهم راس تاكر وبيلعبوا بيها لأنهم بيكونوا فاكرينها مش حقيقية. ولما بتقرب كوين من البنت اللي على الأرض بتلاقيها فعلا ميتة ومفيش فيها نبض. ووقتها بيخافوا وبيرجعوا لورا، وبيظهر مهرج شايل أسهم بيضربهم بواحد، بس كوين تقدر تتفاداه. ووقتها بيكون راسل قدامهم وبيضرب المهرج بالبندقية بتاعة الصيد بتاعته وبيموته. وقبل ما يكلموا النجدة بيخرج كذا مهرج من الغابة وشايلين في إيدهم آلات حادة، وبيهربوا منهم بسرعة. ولما بيدخل بروك غرفة كوين مش بيلاقيها نايمة في سريرها، وده معناه إنها ضحكت عليه وخرجت من وراه مع شلتها الجديدة. وبنشوف كوين وهي مع أصدقائها وهم مش لاقيين مكان يخرجوا ويهربوا من مجموعة المهرجين اللي بره، بس بيلاقوا إن في غرفة صرف تحت الأرض بيعرفوا إنها هتطلعهم على مكان تاني بره، فبينزلوا فيها بسرعة قبل ما يدخلهم المهرجين. وبنشوف بروك اللي بيدور على بنته، ولما بيقرر يدخل لقسم الشرطة علشان يساعدوه بيظهر المهرج جوه وبيهدده بسكينة، وبيدخله لزميله اللي متصاب برصاصة في كتفه، وبيعرفه إنه طبيب ولازم يعالجه. وبيسمع كلامه بروك. ولما بنروح للشلة بتكون في المجاري، بس راسل بيكون آخر واحد وبيولع في الغاز علشان يفجر الحظيرة بالمهرجين، وفعلا بتنجح خطته وبيموت 3 من المهرجين. لكن مش بيطبع راسل مع باقي أصحابه من الناحية التانية، وبيظهر المهرجين تاني فبيهربوا منهم. وعلى الطريق بيكون الشرطي دون بيشوف الشلة، وأول ما بيلاحظهم بيهددهم بالسلاح علشان يقبض عليهم، لأنهم أكيد سبب الفوضى اللي في قريتهم دلوقتي. وبياخد كول بس معاه وبيسيب ال3 بنات. وبتعرفهم جانيت إن أقرب بيت ليهم بعد الغابة دي، وإنهم لازم يعدوها علشان يوصلوا ليه. بس بيظهر مهرج بمنشار كهربا وراهم وبيطاردهم، ومن اتجاه تاني مهرج بشاكوش، وبيقدروا يلاقوا مكان يستخبوا فيه من المهرجين. وبسبب عياط روني بتحط جانيت على بقها علشان تسكتها، وكمان بتعمل نفس الحكاية معاها كوين اللي برضو بتلاقي إيد على بقها وبتطلع إيد المهرج اللي بتسكنها، بس بتضربه ساعتها كوين بكل قوتها علشان تهرب منه هي وأصحابها. بس أبو منشار بيظهر لروني وبيقطعها بيه، وكوين بتاخد صاحبتها على البيت اللي كانوا رايحينه، وبيلاقوا مهرج على كرسي بيفتكروه نايم أو ميت. ولما بيلاقوا إن في تليفون بيكون ما فيهوش حرارة، وبيلاقوا صورهم على الحيطة وإن المهرج كان بيخطط لقتله زي ما قتل غيره كتير من مراهقين أهل القرية. ولما بينزلوا علشان يهربوا بيظهر وقتها مهرج بالسلاح بيرفع بيه جانيت، وبتتكهرب من سلك النجفة، بس كوين بتستجمع قواها وبتضربه لغاية ما بيسيب جانيت. ولما بيحاول يهاجمها تاني المهرج بتقتله كوين وبيقع ميت جنب جانيت. وبنشوف بروك اللي بيقول المهرج اللي قدامه إن زميله لازم ينعشوه بصدمة كهربائية، بس بروك بعدها بيضربه بالسكينة ويموته. وبيسمع في اللاسلكي اللي كان معاه إنهم هيحصروا المراهقة كوين في المصنع المهجور، فبيتوجه وقتها على هناك. وبنشوف كوين اللي بتحاول تهرب في العربية، لكنها مش بتعرف تسوقها علشان مانيوال، وهي بتسوق بس أوتوماتيك. وبياخدها المهرجين على المصنع، ولما بيدخلوا كلهم بيكشف الشرطي دون على هوته، وكمان بيطلع رجل سوبر ماركت وأم كول معاه. ووقتها بيظهر المدير بتاعهم اللي هو أرثر العمدة، وبيعرفها إنهم مش بيحبوا المراهقين اللي بيدمروا قريتهم، وخصوصا اللي جايين من بره القرية زيها كده تمام. وبيظهر بعدها كول ابنه وهو معلقه بالحبل، ولما بتعتبى عليه علشان معلق ابنه وعايز يقتله
بيقول لها هي ما تعرفش هو عمل إيه، وإنه سبب موت أخته لما حرق المصنع اللي كان مأمن عليه بمبلغ كبير علشان ياخد المبلغ من الشركة. بس ابنه كول هو اللي بوظ الخطة وموت أخته محروقة فيه، وبيقول لها إنه بعد ما يقتلها هيقتله علشان يبان إن كول هو اللي كان مختل وقتلها وقتل نفسه. ولما بيحاول دون إنه يخلص على كوين، بيدخل بروك بعربيته علشان ينقذ بنته وبيتصاب بعدها بروك، وبيقول لبنته إنها لازم تهرب من المختلين دول، وبتهرب بعدها لغرفة فيها لبس المهرجين. وبيدخل وراها دون اللي بيدور عليها جوه بس مش بيلاقيها، بس بتكون لابسة زيهم وبتقتله بشعلة الحريق في بقه. وبيطلع راس العايش وبيضرب الحبل اللي متعلق بيه كول علشان ينقذه. وبتطلع كون اللي بتخرج مع أبوها بر المصنع وبيركبوا عربية، وبسبب إصابة أبوها بتقرر كوين إنها تسوق، بس برضه بتكون مانيوال وهي ما بترضاش تسوق، بس أبوها بيشجعها علشان تتحرك بيهم قبل ما يموتوا. وبعد شهور بتكون كوين بقت بتعرف تسوق أي عربية وبتروح بيها على مدرستها، وكمان أبوها بيعرفها إنه هيترشح لمنصب عمدة القرية مكان آرثر اللي اتسجن. ولحد هنا يكون خلص فيلمنا، وما تنسوش بقى لايك شير واشتراك فيلمه من الآخر علشان يوصل لكم كل جديد.